السلام عليكم جمهور الزوراء الحبيب. أول شيء مبارك الفوز والبقاء بالصدارة. ثاني شيء عندي رسالة لكم أحبائي، رسالة كلش مهمة وأعتقد هي برقية حتى توصل بسرعة لكل الجمهور، كل الجمهور اللي يكتب واللي يعلق واللي يشجع بالملعب واللي يصور، الكل أريد أذكركم بموضوع مهم جدا وجاي يأثر على فريق الزوراء، جاي يأثر على لاعبينه، وجاي يأثر على النتائج، وجاي يأثر على حتى المستوى اللعب. أتمنى تنتبهوا لي جدا جدا، انتبهوا للي راح أقوله، جدا مهم جدا مهم. طبعا هو مو بس نادي الزوراء، حتى المنتخب، حتى بس احنا هسه جاي نسولف عن الزوراء. الاهتمام الأكبر من الجمهور، من الإعلام، من كل شيء، بمن؟ باللي يسجل هدف. للأسف الشديد صار اللي يسجل هدف هو هذا، بس هو وبس. يعني حتى لو اللعبة كلها ما يلعب يسجل هدف صار هو أحسن لاعب. يعني لا ينتبهون لحارس المرمى اللي يحمل هدف، لا ينتبهون إلى المدافعين اللي ما خلوا الهدف يوصل لهم، لا ينتبهون إلى الأسيستية اللي هم الوسط اللي ينطون للمهاجمين، لا ينتبهون للفرص الكثيرة اللي يضيعها هذا اللاعب اللي يسجل هدف. يعني لاعب يضيع مثلا فد 20 فرصة ويسجل هدف صار هو وبس، وينسون أخطائه. فالمفروض احنا كجمهور اللي يكتبون انا اكتب، اللي يسوون مقاطع فيديوية انا اسوي مقاطع فيديوية، انتم اللي تحضرون، اللي تعلقون، اللي تحضرون بالملعب، المفروض يكون المفروض الاهتمام بكل اللاعبين، مو نصفق بس اللي يقول. هسه تقولون لي هو شيء طبيعي، لا مو شيء طبيعي، مو شيء طبيعي. والدليل كل اللاعبين يردون يسجلون هدف، كل اللاعبين يردون يسجلون هدف. يعني الجول لو ما عيب كان صعد يريد يسجل هدف. احنا نسولف عن نادينا، طبعا هي كل الاندية بيها هاي المسالة، كلها هي يعني هاي عدوى يعني بالمنتخبات والاندية العراقية. احنا نحكي عن الزوراء. يعني اليوم هو طبعا دائما، بس اليوم كلش خرجها حسن عبد الكريم اللي انا طبعا احبه كلش، خرجها. يعني تجي الطوبه ياخذها منا، يجي منا وضربها، ياخذها، يعني نفس الشيء، حتى حفظناها والله، حتى اللعبة صارت مو حلوة، حفظناها. تجي الطوبه ياخذها على اليسرى، جابنا ضربها، ولا كانه اكو مهاجم طويل وينتظر المناولات، رجال واقف يريد بس مناوله. هسه تناول مناولتين ثلاثة اربعة واضرب لك وحده، ما معقولة كله انت تضرب. واخير شيء الا انا ضربه الجزاء، يعني الحمد لله هو جابها، يعني لو ما جايبها كان جزء عدموه بالملعب. يعني حقيقة اليوم حسن جدا اساء للمستوى، للعبة. اليوم لو بمكان حسن، لو واحد بمكان حسن او هو حسن اليوم، كلهن ذني ما ضاربهن على الطوبه، لو ما ضاربهن على قصدي على هدف، لو ما عنده هاي الانانية المفوله عنده انانيته، كان بالقليل فايزين 7. جاي يشوفون برشلونة ليش يفوز، ذولاك عكسنا، برشلونة عكسنا تماما، كلهم يناولون وكلهم يردون الفوز، يردون بس فوز. هي تجيك وحدها والله، هي تجيك وحدها. هذا الرجال اكثر واحد ناول بالعالم، يعني هو هسه اكثر واحد assist، صار اكثر واحد سجل هدف. هو ربك يوفقك، انت انطي يا اخي، انت انطي هواي والله هي تجيك، هي تجيك. انا اتمنى حتى اللي يسوون مكافاة لمن يسجل هدف، لا يسوي مثلا مكافاة للي يسجل هدف مليون، لا انا شو اسويها؟ اسويها مكافاة للي يسجل هدف 500 و500 لل assist مالته، اخليها كلها تنطي، كلها تناول. فانت اقول لك اناول اللي اذا سجلها انا ما اخلي 500، هيك شيء. التشجيع اللي يسجل واللي assist، مو بس اللي يسجل، يعني انتم مو بس اللي يسجل اللي تخلونه. يعني اليوم مثلا حسن عبد الكريم صفر، ما اعتبره، واذا سجل شنو يعني ضربه جزاء، يعني لو صادها كان كارثة. اليوم المفروض كلها. كلها اليوم تخلي صورة عزيز شتيوي، كلها تخلي صورته وتكتب عليه وتهنيه ويعني وتبارك لهذا اللاعب، هذا المحترف. الهدية اجتنا حقيقة، عزيز الافضل، والبخت محمد رضا، هذا بخت، يعني من يدخل احنا نفوز، الحمد لله. هاي الرسالة للجمهور. عندي رسالة صغيرونه الحبيبي عصام، يعني انا وياك تقريبا نفس العمر، نفس الموديل. يعني احنا ذولا شو نسوي بيهم؟ يعني لان دفعنا بيهم فلوس لازم يلعبون؟ ترى ذول خربوا الفريق، والله والله يخربون المنظومه. يعني الناس ما يعرفون يلعبون. انا اذا دخلت افضل، ليش؟ لان انا ما اخرب، اظل بس واقف حتى ما يعني هذا كلارنس، يعني حقيقة لا تخلونه حتى بملعب الزوراء، لا تخلونه موجود، لا يتدرب ولا حتى لا تخلونه يجيب ماي او فد شيء. يعني والله كلارنس ايش قد باقي له؟ 2003، اعطيه وقول له الله وياك. مو لاعب يا اخي، مو لاعب والله، ما يعرف يلعب، ما يعرف يلعب. حتى الثاني، ما اسمه هذا الطويل، ما يعرف يلعب. الوحيد اللي من ذولي السمران بس توميو اخليه، السمران كلهم ارجعهم bye bye، في مان الله، في مان الله. يعني رجاء عصام، رجاء رجاء، وانا صديقك من قبل، يعني من كنت لاعب انا اشجعك، انا وياك علاقتنا زينه، لا تقول هذا ولا من انا صديقك. هشام حاكيه، غيث حاكيه، انتم جماعتي، يعني احنا نفس هذا. حاكي عصام بعد لا تلعب كلارنس يا اخي، لا تلعبه ولا تلعبه حتى بالوديات ولا تلعبه باي مكان. كلارنس مو خوش لاعب، مو خوش لاعب. وانت ليش تحرق قلوبنا؟ يعني انت الفوز ذاك يا انه فوز ويا دياله، انه الفوز مالتنا، يعني انت ليش بالاخير اخر دقيقة تخلينا قلوبنا توقع، يعني تموتنا؟ يلا يلا نفوز. يعني شو احنا اخر ثانيه؟ احنا نعطل وقت، يعني والله كارثه. احنا نعطل وقت ويا نفط ميسان، وشنو نفط ميسان؟ يعني احنا من البداية خابزينهم ب3 ومرتاحين شويه. دار الوضعيه، يعني دار الوضعيه، يعني تطلع لي علي محسن، تنزل لي ذول السودان اللي ما اعرفهم منين، كلارنس، يعني ما معقولة هيك، والله ما معقوله. شوية رجاء عصام، رجاء رجاء، انا ما اريد اتجاوز عليك، رجاء يعني شد حيلك، شد حيلك اذا تريد دوري، اذا ما تريد دوري بكيفك، العب شلون ما كان. رجاء عصام، يعني والله يعني اراد اسوي فيديو ثاني لعصام، بس العصام. رجاء عصام، رجاء عصام، لا تلعب كلارنس، لا تلعبه. جمهورنا شجعوا اللي ينطي، شجعوا اللي ينطي، بس اللي ينطي، اللي يقول قولوا له اي ها هي شكرا قولت، بس اللي ينطى شجعوه صدق، شجعوه يعني صدق والله. سووا هوسات وسووا فعاليات للي انطى، للي assist، لل assist فقط. ال assist هو حتى كلها ت assist، كلها ت assist. اذا شجعنا بس ال assist، حبيبه رحيم رحيم، المشجعين كلكم شجعوا ال assist. okay، يلا bye.